السلام عليكم أصدقائي ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناة إيكو جيستيون أورينتاسيون. إذا في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نهضروا على درس جديد اللي هو لا فاكتوراسيون. هاد لا فاكتوراسيون كيف ما كنعرفوا غادي ندرسوا فيها لي فاكتور اللي هما دو تيب، كاين فاكتور دوا فاكتور افوار. قبل ما نتعمقوا في هاد لي دو تيب ونبداو نشرحوا الفرق بيناتهم وشنو فيهم، خصنا نعرفوا لا فاكتور مناش كتكون اون جينيرال. إذا في الواقع كتكون عندنا لا فاكتور على هذا الشكل هذا، كتكون لينا من فورنيسور او فوندور، على حساب الا كانت فاكتور داشا كيكون فورنيسور، الا كانت فاكتور فونت كيكون فوندور. ليدونتيفيكاسيون دو لا فاكتور، نيميرو دو فاكتور ولا دات. لا ريفيرونس، لو مود اي لو كونديسيون دو ريغلومون، يعني باش تخلص هاد لا فاكتور، لا بنك ولا لا كاس ولا شيك ولا. ديزينياسيون دي زارتيكل او دي سيرفيس، la quantité des produits ou le prix unitaire de le produit, le montant hors taxe, les réductions commerciales, le net commercial, réduction financière, net financière, TVA, montant TTC, le port et l'emballage et le net à payer et les conditions générales de vente. Dans la facture en général minuscule. ندوزو الآن les réductions اللي كيطبقوا لينا على la facture اشنو هو. عندنا deux types de réduction: réduction financière, réduction commerciale. La réduction financière هي l'escompte، rarement فين كتكون قليلة ولكن خصنا نعرفوها راه كاينة. réduction commerciale كتكون فيها rabais, remise, ristourne. rabais كنديروه ملي يكون عندنا défaut de qualité ولا de conformité. défaut de qualité يعني défaut في السلعة، de conformité يعني retard في livraison. remise كنديروه ملي كتكون عندنا امبورطونس دو لا فونت، يعني بعنا واحد الكونتيتي كبيره، ولا كاليتي دو كليون، يعني عندنا شي كليون عارفينو كيخلص كلشي ديما كيجي من عندنا كنديرو ليه غوميز. ريستورن لامبورطونس دو شيفر دافير سور لا بيريود، واحد لا بيريود معينه حقنا فيها واحد الشيفر دافير مهم، هذاك لو كليون اللي حقنا مع داك الشيفر دافير كنديرو ليه واحد الريستورن. هاد الريستورن كيكون في فاكتور افوار فقط، بينما الغوميز او الغابي كيكون في باقي لي فاكتور. الآن غندوزو لو كالكول دو بري نت. بري نت يعني نت ابي، هذا كيفاش كنحسبوه، ولا بعبارة أخرى كيفاش كنحسبو لا فاكتور. لا فاكتور كنحسبوها على الشكل التالي: كناخدو المونطون أو تاكس، كنقسم منو لي ريديكسيون كوميرسيال اللي هما الغابي ريميز ريستورن، كيعطينا لو نت كوميرسيال. النت كوميرسيال كنقسم منو لي ريديكسيون فينونسيير اللي هو ليسكونت، كيعطينا النت فينونسيير. النت فينونسيير كنزيدو عليه لو بور فورفيتير و TVA ديالو اللي هي كيعطينا المونطون تي تي سي. المونطون تي تي سي كنزيدو عليه لو بور ريفاكتوري و لومبالاج كونسيني كيعطينا نت ابي. الدرجه ديال لا فاكتور كتكون على هذا الشكل. حنا في هذا الفيديو هذا غادي نقتصر فقط على النت كوميرسيال على اساس نفهموه مزيان و ما يبقاش عندنا فيه مشكل، ومن بعد هذا باش ندوزو لي زوتر نت اللي كاينين في لا فاكتور. لي ريديكسيون دو بري، شنو هما الحالات اللي يمكن لنا نديرو ان ريديكسيون دو بري في لا فاكتور؟ كاين ثلاثه الحالات. كاين ريديكسيون كوميرسيال، غابي ريميز ريستور. ريديكسيون فينانسيير، اسكونت بور بايمون رابيد، figure rarement sur la facture droit. La déduction d'une avance ou d'un acompte déjà versé. هادو هما ثلاثه الحالات اللي كيكونوا عندنا حق نديرو فيهم ريديكسيون دو بري. حنا غادي نركزو في الفيديو على الحاله الاولى اللي هي ريديكسيون كوميرسيال اللي فيها غابي ريميز ريستور. لي ريديكسيون كوميرسيال كيتسموا لي 3 زير: غابي ريميز ريستور. لو غابي ce sont des réductions pour tenir compte d'un défaut de qualité ou du non-respect de la conformité de la livraison. يعني الغابي هو واحد التخفيض كنديروه على السلعه الا لقينا فيها شي ديفو ولا شي حاجه كنديرو للكليون واحد التخفيض، وكذلك الا ما احترمناش لا ديغي دو ليفريزون اللي اتفقنا معاه عليها. مثلا ملي غادي نجيبو لك البرودوي في 20 افريل مدنا ليه حتى 1 ماي، درنا واحد الغطار، خصنا نديرو ليه واحد الغابي على السلعه باش حتى بحال غادي نعتذروا على داك الغطار اللي درنا. La remise, ce sont des réductions consenties en fonction de la quantité ou en raison de la qualité du client.
غوميز كنديروه الا كان شي كليون بعنا ليه واحد كونتيتي كبيره ديال البرودوي كنديرو ليه واحد السولد كيتسمى غوميز، ولا الا شي كليون عارفينو دائما كيشري من عندنا ودائما كيتقدم من عندنا كونتيتي وكيخلصنا في الوقت كنديرو ليه واحد لو سولد بعض المرات الا السلعه اللي غادي يشري من عندنا كيتسمى غوميز. Les ristournes accordés en fonction du volume du chiffre d'affaires réalisé avec un client sur une période donnée. مثلا واحد لو كليون شرا من عندنا بزاف واحد لا بيريود وبغينا نكافئوه على داك الشيء اللي شرا من عندنا، داك الشيء لانه ساهم باش طلع لينا الشيفر دافير، كنديروا ليه واحد التخفيض على السلعه اللي شرا كيتسمى ريستو. هادو هما ثلاثه الحالات ديال لي ريديكسيون كوميرسيال: رابي، ريميز، ريستو. لا كونطابيليزاسيون ديال لي ريديكسيون كوميرسيال كيف ما كنعرفوا لي ريديكسيون كوميرسيال ما كيتكونطابيليزاوش، يعني ما كيبانوش عندنا في الجورنال. Règle générale, enregistrement de la vente et de l'achat pour le montant hors taxe, le dernier net commercial. بالنسبة للي كنبغيو نديرو الجورنال، montant des fournisseurs au montant des clients كناخدوه من آخر نت كوميرسيال حسبنا في لا فاكتور، هو هذا المونطون ديال آخر نت كوميرسيال اللي كنلقاو في لا فاكتور هو اللي كنديروه في الفورنيسور ولا في الكليان. اذا غادي نخدموا واحد ليتيد دو كا باش نفهموا هاد الريديكسيون كوميرسيال كيفاش كيكون. الا غتوقفوا الفيديو تكتبوا معنا هاد لو كا، تكتبوا في الدفاتر ديالكم باش ملي نبداو في لا سوليسيون تبعوا معنا من داكشي اللي كتبتو. اذا بما كتبتو نتوما هاد لو كا غادي نقرا لكم انا هادشي. Le 25/1/2005, Brahim reçoit la facture numéro AZ85/01 de chez la société Avon concernant un achat de 4520 dirhams et bénéficiant un rabais de 120 dirhams et d'une remise de 10%. Le règlement s'en fera en crédit le 36/2005. Présentez la facture. Passez les écritures au journal du fournisseur et des clients. إذا قال لك هنا في le 25/1 لو كليون ابراهيم وصلت واحد الفاكتور داشا ديال لي برودوي كان ديجا شراهم فيها واحد المونطون ديال 4520 درهم. هاد 4520 درهم غنديرو ليه عليها واحد الغابي ديال 120 درهم وواحد الغوميز ديال 10%. المطلوب منا هو نديرو لا فاكتور انطلاقا من هاد لي دوني ونحولوها لي زيكريتور الجورنال، يعني نحاولوا نديروها في الجورنال. هاد لوبيراسيون ملي ندير لا فاكتور ديالها نديروها في الجورنال فورنيسور والجورنال كليون. ندوزو مباشره لا سوليسيون. هذه هي لا فاكتور كتكون على هذا الشكل، مونطون بروت اللي هو 4520 كنحيدو منه الغابي اللي هو 120 درهم كيعطينا النات كوميرسيال اللي هو 4400 درهم. هاد النات كوميرسيال الاول كنديرو عليه واحد كنضربوه في 10% باش نحسبو الغوميز، لانه عندنا قال لك عندنا غوميز 10%، غوميز 10%، يعني كنشدو النات كوميرسيال الاول اللي حسبنا كنضربوه في 10% كيعطينا 440 درهم، وكنشدو النات كوميرسيال ناقص 440 باش نلقاو النات كوميرسيال الثاني اللي هو 3960، وهذا هو اخر نات كوميرسيال عندنا. اذا هو اللي غادي نخدمو به في الجورنال. بالنسبه للجورنال هذه اوبيراسيون فاسيل فيها غير اشا، يعني غنديرو بالنسبه للكليون اشا د مارشانديز ديبي فورنيسور في الكريدي بلا منو اخر نات كوميرسيال اللي هو 3960 درهم. بالنسبه للفورنيسور كنديرو كليون في ديبي فوند مارشانديز في كريدي و اخر مونطون اللي كناخدو هو نت كوميرسيال. اذا بهذا غنكونوا انهينا هذا الفيديو قادم ان شاء الله غادي نخدموا ديسكونت وغادي نخدموا لافونس سور اكونت. اذا نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو، تكونوا فهمتوا النت كوميرسيال مزيان. اذا موعدنا فيديو قادم ان شاء الله. اذا عجبكم الفيديو لا تنسوا اللايك والاشتراك ودعم القناه وتفعيل الجرس حتى يصلكم كل جديد. اذا استفدتوا من الفيديو حسيتوا براسكم فهمتوا بارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم باش حتى هما يستافدوا وتكون استفاده شامله ان شاء الله للجميع. اذا استودعكم الله والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.